اخواني اخواتي، بعجاله المدعوه ميمي طقطق من كباريات مدينة مراكش وبالتحديد مونتي كريستو الى الاعمال الخيرية ميمي طقطق. انا ما كنتبعش هذاك الشيء ديال التيك توك بزاف، انتم كتعرفوني اخواني اخواتي، انا ملتزم في هذه القناة. هاد ميمي طقطق سبحان الله، فين ما كانت شي مترديه شي نطيحه ما عاف السبع كتولي يا انا في ملي شفت هاد القضية ديال داك الطفل اللي سميتو البشير، وهاد السيدة هادي ناضت قالت نجمعوا ليه ودارت شي compte يعني اونلاين بحال داكشي ديال التخربيق، جمعت ليه شي 6 المليون ولا ما عرفت شنو. اذا فرنسا ملي كتفتح compte بحال هذا خصهم يعرفوا المصدر ديال الفلوس شنو هادي. المراة بلوكاو داك ال compte وهي خصها تعطي justifier لاش داك ال compte، يعني هادي دارتها السبه باش تعرف على الناس. ولا كاع مشى ليها داك ال compte كاع شحال فيه 6 المليون، ياك انت لاباس عليك ياك؟ قالت لي مراتي، قالت القميجه. قميجه قالت لي نعم، مراتي قالت لي تبين الصدر عليا والله ترى انفعلت وانا ندير بحال هكا صافي. ما علينا. هاد ميمي طقطق من تشوف قلة الترابي تتكثر وتشوف شو سبحان الله من يتزعم المشهد لا في التيك توك ولا لا، تلقى وحده بحال هاد ميمي طقطق. هاد ميمي طقطق اولا في شكلها كيبان لي بان غير سويه عقليا، غير سويه عقليا. كنت قبل ما غادي ندوي عليها تنسول الناس. ساعدني الاخ جومان كثيرا في التعرف على ديخ، على هاد العفن هذا، يعني وما عرفت عنها شيء محزن. كيفاش دابا الناس نتوما المغاربة كتثيقوا في هادي كتعطيوها تعطي للناس؟ يا المغاربة تنقول لكم واحد الحاجة، ملي نجي نقول لكم راه واحد السيد محتاج للمساعدة، يسيروا معايا دقه دقه. علاش غتعطيني انا هذا نعطيه هو؟ علاش ما تمشيش لي مباشرة؟ انا المغاربة عندي واحد السيد مثلا، حنا واحد ثلاثة الحالات ولا اربعة الحالات كنا درناهم في القناة وحبسنا لانه ولا عندنا هنا ولا عندنا سوق. عندي واحد الحالة ديال واحد السيدة نتوما شفتوها، كانت محتاجه 70 مليون اعتقد، ياك 70 مليون. عاقلين هذه الحالة كنت بدير هذه الحالة لان الاخرين ديال تركيا ولا اخر ما كانش يجبدهم. عندي واحد الحالة ديال 70 مليون، واحد السيدة عندها مشكل في الكبده الى غير ذلك. لا عطينا الملف الطبي، الله يديرك اول الملف الطبي. واحمد الله ان تلك المراة الان تعيش حياة طبيعية، الله يخليها لوليداتها ومن اطيب خلق الله. عطيني الملف الطبي، عطيني هذه. OK، فين هو المستشفى؟ في تركيا. عطينا سميت المستشفى. المستشفى، التليفون ديال الطبيب، التليفون ديال درب تا هو الطبيب. عندك واحد الحالة، جاتك واحد الحالة، هي جاتني الملف الطبي، شحال اخويا؟ حنا شنو كاين وعندها الزهر ان المتبرع راه هي اختها وهادي 70 مليون. المغاربة ها الحالة، ها المراة، عندكم اختيار، يا اما تصيفطوا لل compte ديالها مباشرة، يا اما الفلوس يمشيو للسبيطار. كاين الناس اللي جاتهم فلوس يمشيو للسبيطار، كاين الناس اللي جاتهم سهلة ال compte ديال المراة. وباقي تنعقل جمعنا 70 مليون، 70 مليون في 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 حلقة واحدة، ودارت العملية ومشات المراة ومشات مع اختها، واحد العائلة قمة في التلاحم الاسري. دارت العملية ونجحات، والمراة مع وليداتها دابا. العملية راه دازت عليها دابا شي 3 سنين ولا مع 4 سنين. هذه هي الطريقة. ملي غتعطيني انا شنو غيتزادوا؟ النفس اماره بالسوء. شي اي واحد يقول لك عطيني نعطي شفار، اي واحد يقول لك عطيني باش نعطي لهذا شفار. من الاخر نعطيكم مثال، حميد وحميره نهار تحرق لي ديالو، كان مثلا زكية الخيراويه، هي زكية تعيط لي دابا استاذه زكية، الحاجة زكية، كتقول لي تحفة نصيفط لك ولدي 1000 دولار، صيفط لحميد. كنقول لها بلاتي ها هو حميد، ها النمرة ديال حميد، وتكيسي عليه راه محروق لي ديالو، هذاك يطولوا معايا يتعقر بيني وبينها. ما تعطينيش انا نعطي لشي واحد. شوية شنو ولا طرا؟ حامض ولا كيعيطوا لزكيه ويقولوا لها دوري معنا، راه كلاويه تحرقوا لي الكلاوي. سخاط هذا اليومين، هذا اليومين والله تمسخوا. ولا يقول لها الكلاوي، مشيت للكلاوي ولا الكلاوي مرتو معيطه للمراه: خالتي، راجلي ما بقاش كاين ولا عصبي، صيفط لي باش نحذرو. خالتي، ناري مساخات الوالدين، مساخات الوالدين. بلاتي نجبدها، بلاتي نجبدها. تحرق ليا ديالي ولا تحرق ليا ديالي. كيقول الكلاوي ولا واحد النصب، واحد ها هو جمال مسخوط. مسرحية مول بيبي نشوفوه. اختي زكيه، السلام عليكم، نتمنى من الله تكوني بخير وعلى خير. الله يعطيك الصحة ويحفظ عليك، ديما كتقول لي خصك، والله العظيم الا وقفت عليك دابا. ثاني في الدار البيضاء مشيت كندير التحاليل ديال الكلاوي وطلبوا لي واحد المبلغ ديال 124,000 ريال، وزاد خاصني 2000 درهم. اختي زكيه، ما بقيتش على من نعيط من غير اللهم تعالى يطول عمرك، اللهم تعالى يوقف معك اختي العزيزة. هاد جومان هذا راه مزغاط، هاد جومان هذا راه انا ما عندي ما نقول. شي جومان ما عندي ما نقول فيه انا. شي جومان كاين جومان، ما كاينش شي واحد اخر. تتولي تقول لهم non، عيطوا لهذوك، شنو كيديروا هما؟ الو زكيه، الو امينه، الو. كيولي حياتهم، والله العلي العظيم. الناس الاخرين راه هما اللي قالوا لي التحفة غتجبد لنا الصداع، الا جبدتي صافي اسكت. راه والله العظيم لا يمر يوم بلا ما يعيط لا هو ولا مرته. ولكن الواعره هي خالتي ما بقاش كينوض. يعني هاد الطقطق هادي الخطير. شنو كنعرف؟ كنعرف من خلال السي جومان، هو عنده الفيديو، واحد ال audio عندها خطير، قالت لك كتصور les bébés بلا خروق، بلا diapers، شنو هما les couches. كتصور الدراري بلا les couches وكتبيع تصاور. دابا السؤال، دابا هاد ميمي طقطق اللي من الكباريات كانت تخرج، وعندي هنايا الهضرة ديال البنات كيشهدوا فيها، كيقولوا شنو كانت كدير معنا، خايبوعه، كانوا البنات كيخرجوا وهي حتى واحد حتى client ما كاين. تعرفوا شكون هي هاد البنت هادي؟ بالنيابة العامة ملي كيخرج audio بحال هذا، وحده كتصور، كتطلع الجبال وكتصور الدراري بلا les couches وكتبيع التصاور. دابا هاد الشيء هذا اللي خرج على لسانها ليس موجبا للاعتقال؟ ها موجب للاعتقال. هذه اصلا منين حصلها؟ لا جومان ولا عباد الله، دوك السكان ديال غوتشي والعيبات كتبيع في التيك توك، كتبيع داكشي مدرح، ما تقدرش تبيعو في فرنسا ولا الطاليان، غيدعيوها غيشدوها. كتبيعوا للمغاربة وجبدوا ليها، وجومان جبد ليها مين كتشري داكشي المدرح وكتقول به المغاربة، غبرات من التيك توك. ودابا هي رجعت باغا تنصب على المغاربة، وهذه لم تكن الا مومسا في ذاك الكباري اللي كتسميتو قبيلة. لم تكن، يعني كيفاش يعني نسمع نحن بان هاد الناس هادو اللي لا صوت لا صوره، كيف يسمح لهؤلاء انهم يجقروكم المغاربة؟ انا ما فهمتش كيف يسمح لهؤلاء ان يعني يعيثوا فيكم فسادا. وكاينين حتى شهادات من عند صحاباتها كيقولوا وهذا اللقاء خديته من عند الاخ جومان، كنشكروا على انه مدانا بهذه. سمعوا. ما انا العلاقة اللي بيني وبين سينان كنت كنعرفها في ايامات المونتي كريستو. انا كنهضر لك هادي شي 10 سنين هادي باش ولا 12 عام، باش كنت كنخرج في المونتي كريستو كنت كنعرفها، كانت تخرج معنا في المونتي كريستو. وهذه العلاقة يعني كنت انا كنشوفها تخرج مع ال clients تما، وما كانش انا متقربه منها، ولكن كنشوفها يوميا تما كتشرب تما، كانت تماك ديما سميتو مجروقه في مونتي كريستو، كتجلس جوج صيمانات ولا ثلاث صيمانات هكا الطبار. وديك الساعة كانوا تضحكوا عليها البنات، كانوا تضحكوا عليها البنات، كنت معقدة من فصالتها، والبنات ديما تيعيطوا لها، شي تيقول لها كروفيتا، شي تيعيط لها التقليطه. والبنات تعرفي البنات تما في مونتي كريستو كاين غير الزين والطبوبيسه اللي كانوا ديك الساعة تيخرجوا من مونتي كريستو. وكانت ديك الساعة ديما تتلصقي في البنات، تدبر على كيسان، تتدبر ديك الساعة كتخرج تتقلب على اللي يهزها، كانوا التاكسيات تيهربوا عليها، ما كاينش حتى واحد اللي ما تيهزها، مع ديما ما مدبراش، تدبر على شحال. وانا هادشي اللي كنت كنعرف انايا، كنت انايا في هاد ال système ديال مونتي كريستو. وديك الساعة كانت تلصق في البنات، تمشي للجولف. انا ديك الساعة البنات كانوا تيدبروا على ال clients في مونتي كريستو، تيمشيو مع ال clients ديالهم تما للكولف، تيمشيو تياكلوا، تيبقاو عاصرين تما في الكولف، تياكلوا تيشربوا. ايوا يعني طبعا تما دبرت على داك الشرف اللي داها لفرنسا، تكون عنده شي 72 ولا 75 عام. وانا علاش راني ما هضرت على هاد السيده، ماشي علاش جاني السم من هاد السيدة ولا جاني الحساد ولا يعني هي اصلا الا عرفت l'époque اللي دوزت، انا عرفت بان انا ما كنتش انا ما كنضحك عليها، ولكن عرفت بان كانوا البنات تما كيضحكوا. هذا هو الاصل ديال دخلتي. دابا ملي كيطلع شي واحد كيقول لي حشومه الفضيحه، واخا انا نقول لك واش عندك شي عقل تكسابه ولا شي واحد عندك شي عقل تكسابيه ولا ما تكسابي. وحده اللي كطلع كتقول انا كنصور الدراري les bébés بلا les couches وكنبيع التصاور، هل ستاخذك رأفة او رحمة بهذه البنت؟ هاد المعايير انتم ديالكم في التفكير انا ما كنفهمهاش كيفاش كتفكروا، كيفاش انا ما كنفهمهاش. اللي زعما يصور وليدات صغار في الحوز في الجبل بلا les couches ويمشي يسترزق بهم، ما فهمتش كيفاش تاخذكم زعما رأفة به، انا ما فهمتهاش. هاد حشومه الفضيحه. نقول لكم واحد الحاجه، اللي غادي يجي من هاد ميمي طقطق غتكون مدوزه العهر بحالها من الاخر، تكون مدوزه العهر. يعني لا يعقل كيفاش كتفكروا شي حشومه وصافي ميك. وهذه راه هي اللي خلاتنا خلات بحال هاد ميمي طقطق والنصابه الكبار خلوهم يزعموا لينا. ما يمكنش اصاحبي، وما يمكنش، ما يمكنش تصور لي السيد هو. وان كان الفيديو اخواني اخواتي ما واضحش، ولكن نطلب من جومان يصيفط لي غير تسجيل بلا ما يكون الصوت ديال السي جومان. التي سمحوا لي اخواني اخواتي، صيفط لي غير هو غير تسجيل. سمعوا هذا ال audio هذا، سمعوا. سمع هضره الكلام ديالك، هضره التدريبات ديالك، هضره الفم ديالك انت اللي كدوي. سمع شنو كتصوري، سمع شنو كتصوري. انا ال audio هذا بغيتو vraiment يتبارطاج عاوتاني عند الناس. ال audio كتقول كتصور الدراري، كنصور les bébés بلا صور الدراري بلا خروق. كتصور الدراري الصغار بلا خروق. انا بغيت ندير الخير، اش قرب لي الدراري الصغار ونصورهم بلا خروق؟ ما فهمتش. وكنشوف لهم في المومو ديالهم. ما فهمتش. انا بغيت ندير الخير، اش قرب لي نصور الدراري الصغار؟ هذا راه اشوف، انا كنقول لك الله كيخلي لنا منين نشدهم. وانا بغيت هادشي vraiment يتلايكا ويبان للناس ان هاد الجوج انا اجزم انهم كيديروا شي حاجة. على اي اخواني اخواتي، خلونا في هذه القضية ديال البشير لما راه جمعت الفلوس بدات تطناول حنا. انا كنقول هاد الناس هادو ان الاوان باش يمشيو بحالهم، وان الاوان باش نتوما المغاربة تفيقوا شوية. ماشي اللي جا طيح عليكم دميعه ولا هادي صافي، اما اي نطيحه مترديه عافاها السبع يجب ان نعيفها نحن كذلك. ادميتنا انسانيتنا تكون بيننا عادية، اما تتزعم او تتسيد المشهد والخيري وهذا ما اسمعوا لي، ما اسمعوا لي اخوتي اخواني اخواتي. تيبان لي راه طولت عليكم بزاف. نرجعوا لاخر كلمة غادي نقولها في حق لاله نجاة عتابو. لان نجاة عتابو لك منا كامل الاحترام والتقدير. يجب ان تعلمي لاله نجاة عتابو بان حمزه مون بيبي راه بدا ب dédicace، بدا ب dédicace، ولا عمري من ذاك ال dédicace الا كنت خايف عليك، لانه يعني حمزه مون بيبي رقم 2 يرجع وتكونين انت بطلته. نتمنى ان الرسالة ديالي تكون وصلت. حمزه مون بيبي بدا ب dédicace لحمزة مون بيبي، والملف استمر ل4 سنوات، مات فيه من مات، وقتل فيه من قتل، وسجن فيه من سجن، وشرد فيه من شرد. وهذه كنا خايفين على نجاة، يعني ان يكون هذا ال dédicace بداية لمسلسل يعني او جزء ثاني من حمزه مون بيبي. الحمد لله ربي لطف وتوقفات. لا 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 سلوى، لا لا سلوى، non non non، حاشا حاشا حاشا، لا لا سلوى، لا لا لا، لا لا سلوى. ديجاني. غير بغيت نقول يعني كيفاش كيقولوا الناس يعني لا للفضيحه وهي دايرة حاشا لاله سلوى، dédicace لاله سلوى الغزالة. غير باش تكونوا واضحين اخواني اخواتي، راه الامور تكون لسبب، يعني هذا هو السبب. تحية من هذا المنبر لالا نجاة عتابو. قالوا لي المحروق في السطح، محروق قالت الله كريم، جبت شي حاجة من غير الكلاوي ومن غير ما بقاش ينوض لك جبت. اخواني اخواتي، الموضوع اللي افتتحنا به هذا اللقاء وهراندو اللي فضح راسو وفضح هذاك، كذلك سيدي سليمان والمتابعة في هذه الامور. مرة اخرى نتحدث على ميمي طقطق والقضية ديال النصب والاحتيال للطفل البشير. ونبداو اخواني اخواتي المداخلات، وما تنساوناش من j'aime، شي نسيتونا من j'aime، نسيتونا، يلا نوصلوا 6000 j'aime، ما تنساوناش من j'aime، وما تنساوناش اخواني اخواتي من دعمكم لنا في.